هاد الفيديو لعشاق الاحجام العملاقه، بحال هاد الزعزع واللي فيه نص يترو واللي بوحدو يقدر يعوض لك وجبة غداء، بحال هاد الطاكوس العائلي قد خبز الدار تبارك الله. الدار ياكلوا البراني. سناك اللي غادي يعجب الغلاقه، غيتلاقاو فيه حتى الناس الذواقه، انهم عندهم كذلك الجودة والبنه. اكتشاف اليوم من مدينة كازا، اثمنه عندهم ديال ال fast food، تقديم وتنوع الاطباق ديال مطاعم كبار، والاسم ديالهم هو بابي فود، وكاينين في الحي الحسني، بالضبط شارع افغانستان. هذا واحد من السناكات العصرية اللي شفت في كازا، بلاصة نقية والديكور زوين، تبارك الله على الشباب الطموح اللي خدام في هذا المحل. وبسم الله ندوزو لتذوق الاطباق. غتلقاو عندهم الرفيسه نهار الاربعاء والكسكسو نهار الجمعه. هذه salade niçoise ب 30 وهذه fruits de mer ب 48. مستوى تقديم الاطباق طالع، ولكن بشرط يخرجوا بنفس التقديم واخا يكون الزحام على المطعم. الكمية تبارك الله كيطلعوا والخضره باقا fraîche. اما الزعزع عنده طقوس خاصة به، كدار فيه avocat كاملة مع الفواكه الجافه وكيتزين ببعض الحلويات، يجي خاطر وهرب الرع طاكوس.